السعال في فترة العيد عندكم الطحينية مع دبس التمر أو مع العسل بنخلطهم، تعطى للأطفال وللكبار، هذه مفيدة بعون الله سبحانه وتعالى. ناهيكم على الطحينية اللي اسمها راشي. طبعا الطحينية عندنا اسمها طحينية لكن اسمها راشي عندكم، حتى للمفاصل مفيدة جدا. حتى الطحينية بإمكاننا نعملها قناع للوجه، تدليك مساج ربع ساعة ونروح نشطف الوجه، وروحوا شوفوا الإنارة والرومانسية والجمال بتفتيح البشرة.